من خلقة سوريا ومن احنا خلقنا على الدنيا، سوريا للسوريين ما كنا نعرف لا هذا درزي ولا هذا كردي ولا هذا عربي ولا هذا سني ولا من أي طوائف. الطوائف كلها هي مش طوائف، هي أطياف. كانت حقيقة سوريا فيها أطياف مش طوائف، عرفت؟ تختلف ممكن تختلف اللهجات، ممكن يختلف المذاهب، ممكن يختلف الدين، لكن بالنهاية احنا كلنا سوريين. الشعب السوري كله السوريين، ما كانت في هذه التفرقة. هذه التفرقة اللي زرعها بين الشعب هو النظام. فأنا أتمنى من الله عز وجل أنه يجمع السوريين على خير، ويجمع السوريين على فرح، ويجمع السوريين على بركة، وننتهي من موضوع المنطقة الشرقية. أنا ما بدي أقول يعني قسد وما قسد، أنا أتمنى من الله أنه قسد يعني حتى هي يبادروا مبادرة حسنة لإنهاء هذا الموضوع، لأنه سوريا للجميع. وحتى أخواننا بالسويدة أتمنى من الله عز وجل أنه يكون لهم مبادرة حسنة وينهون هذا الشرخ الكبير اللي صار. هذا الشرخ لا بصالحهم ولا بصالحنا ولا بصالح سوريا أبدا. أثر التجمعات أثر كبير إيجابي بتوحيد الصف، ببناء سوريا الحديثة. بزمانه طلع المجرم عصام زهر الدين ونادى انه خدوه من هالدقن لحد يرجع. لا، انا بنادي بقول خدوه من هالدقن وكل الناس ترجع وكل الناس تضل ببيوتها. سوريا تتسع الجميع، وكنا أهل كما كنا سابقا. اللي حاولوا المجرمين يفككوا ويفتتوا هالمجتمع، لا، نحن إن شاء الله رب العالمين إيدنا بإيد كل المكونات لبناء سوريا.